عليكم السلام. أهلا بكم وسهلا أحبتي في هذه الحلقة 293 من برنامج لحظات قرآنية، ونعرض فيها لقصة الطبري السابقة، وطبعا كلها في إطار أو في ضوء قوله جل وعلا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. القصة السابقة التي راويناها حدثت سنة 240 هجري، وبطل القصة هو الرجل الفقير جدا الذي رزق من حيث لا يحتسب، اسمه أبو غياث المكي. مات سنة 241 هجري، والطبري حكاها سنة 300 هجري، وكان عمر الطبري حين شهد تلك القصة 16 عاما. واستمر يطلب العلم الطبري، يطلب العلم ويستعين بذلك المال، وعاشت معه هذه القصة إلى أن توفى سنة 310. والغريب أن الطبري وأبا غياث المكي كليهما عاش 86 سنة. شخصية أبو غياث المكي رجل عجوز غاية في الفقر وغاية في الصبر، يعول تمنى من النساء ويضطر للتجول في كبره وشيخوخته بحثا عن نفايات الطعام، ولا يجد ونساؤه ثوبا لكل منهن، ومع ذلك يحافظ على الصلاة ويحافظ على الصبر والتمسك بالفضائل. وبين دخل في اختبار صاحبنا الخراساني، ضاع الكيس وفي 1000 دينار، وهو بيطمع ان هو ياخد عشر، 100 دينار. الخراساني رفض. طب ماشي، عشر العشر 10 دينار. الخراساني رفض في الآخر. طب ماشي، عشر العشر، دينار واحد، ياخد منه شاة يقدروا يعيشوا عليها وحاجة يسقي بها الحجاج. وفي نهاية الأمر الراجل الخراساني تبرع له بالكيس بال1000 دينار. والموضوع بقى ان الخراساني الراجل الطيب دهوت اعطى جزء من هذا للطبري لانه كان شاهد على الموضوع. هنا آه، هتيجي تقارن بين هذا الرجل الطيب العجوز الذي عايش الصبر والعوز والاحتياج والجوع هو وبناته، بالخليفة اللي كان موجود دلوقتي. الخليفة اللي كان موجود دلوقتي كان الخليفة المتوكل، وكانوا وأعوانه ينهبون أموال المسلمين، ويعيش مترفا يبذر المال على أتباعه والمنافقين من الشعراء. وحين كان أبو غياث المكي يعاين الجوع ويحتاج إلى دينار واحد، كان الخليفة المتوكل يعطي الشاعر مروان بن أبي الجنوب آلاف الدنانير. حتى قيل إن ما أعطى خليفة شاعرا مثل ما أعطى المتوكل الشاعر مروان ابن أبي الجنوب. وحتى الشاعر ده نفسه استشعر الحرج من كثرة عطاء الخليفة المتوكل له، فترجه ألا يعطيه. وقال في هذا الشعر، قال: فأمسك ندى كفيك عني ولا تزد، فقد خفت أن أطغى وأن أتجبر. فقال له المتوكل: لا، أمسك حتى يغرقك جودي. وأعطاه 120 ألف دينار. الخليفة المتوكل ده كان ماجنا سكيرا متفرغا للخمر والنساء واللهو مع حبيبته قبيحة، كان اسمها قبيحة وكانت أجمل النساء، اللي هي أم ابن المعتز. وكانت له 3000 جارية. وكما يقول المسعودي في كتابه مرود الذهب أنه وطئ 3000 جارية، نام مع 3000 جارية بالإضافة لحبيبته قبيحة دي. وظل سكيرا ماجنا تاركا شؤون الدولة يديرها جنده من الغلمان الأتراك، إلى أن قتله غلمان الأتراك بمؤامرة ابنه المنتصر، إذ دخلوا عليه ليلا 5 منهم، هو يسكر مع وزيره وصديقه الفتح بن خاقان، فقتلوهما في الخامس من شوال 247 هجرية. وتولى ابن المنتصر بعد قتله، وقتله الأتراك بالسم أيضا سنة 248 هجرية. فلم يمكث المنتصر في الخلافة سوى أشهر معدودة، وكان عمره أقل من 26 عام. هنا نرجع إلى قول سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
طبقا لهذه الآية هذا الرجل أبو غياث نجح في اختبار الصبر. أما الخليفة المتوكل فقد رسب في اختبار النعمة. الله سبحانه وتعالى يبدونا بالخير والشر فتنة. من الممكن أن تنجح في اختبار الشر أو في اختبار الخير، لكن من الصعب جدا أن تنجح في اختبار النعمة، لأن النعمة أن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى. الراجل أبو غياث المكي نجح في الاختبارين، اختبار الصبر نجح فيه، ولما ربنا بعت له الفلوس نعمة نجح فيه أيضا في هذا الاختبار. أما هذا الخليفة الحقير في اختبار النعمة فقد فجر، و هو الذي يعني تسبب في نشر دين السنة وجعله دينا رسميا. وكان قبل كده الجماعة الفقهاء والدول كانوا بيسموهم الحشوية، لكن الخليفة المتوكل هو الذي جعل دين السنة هو الأساس، وأرسل الجماعة الجهلة بتوع السنة يبشرون به في الآفاق على حسب ما يذكر ابن الجوزي في كتابه المنتظم، واضطهد الشيعة واضطهد الصوفية واضطهد أهل الكتاب إلى آخره. كان خليفة سيئا من يعني في كل شيء، وهو عبرة ولكن قل من يعتبر. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن، وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور، وهو متاح لمن يريد أن يقرأ لنا. وعليكم السلام.